السلام عليكم. فاتحة بقرة آل عمران نساء مائدة أنعام أعراف أنفال توبة يونس هود يوسف رعد إبراهيم هجر نهل إسراء كهف مريم طه أنبياء حج مؤمنون نور فرقان شعراء نمل قصص عنكبوت روم لقمان سجد أحزاب سبع فاطر ياسين صافات صاد زمر غافر فصلت شورى زخرف دخان جاسية أحقاف محمد فتح حجرات قاف ذاريات طور نجم قمر رحمن واقع حديد مجادلة حشر منتهنا صف جمع منافقون تغابن طلاق تهديم ملك قلم حق معارج نوح جن مزمل مدثر قيامة إنسان مرسلات نبأ نازيات عبس تكوير انشقاق تكوير انفطار مطففين انشقاق بروج طارق أعلى خاشع فجر بلد لشمس ليل ضحى شرق تين علق بين قدر بين زلزلة عاديات قارئة تكاثر عصر همزة فيل قريش ماعون كوثر كافرون نصر مسد إخلاص فلك ناس. السلام عليكم. Thank you, Amin.